السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبايبي في الله، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. هادنا ان شاء الله غادي نشوفوا لا سيميلاسيون ديال كونتور اسينكرون ان كومبلي سور لوجيسيال بروتوس. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش توصلكم جديد ديال الفيديوهات. على بركة الله غادي نشوفوا لانتروديكسيون. دونك شنو كنقصدوا بكونتور اسيكل ان كومبلي؟ دونك كونتي لي نومبر انفيريور دو لا فالور ماكس. دونك ما كيحسبلياش جميع لي كومبينيزون اللي عندي اللي كيعطيهم لي لي باسكول. دونك نقولوا كونتي دي نومبر انفيريور دو لا فالور ماكسيمال. تري بيان. دونك غادي نشوفوا ليكزومبل ديال سيكل ان كومبلي ا ليد دو باسكول جيكا. On va faire un compteur asynchrone modulo 11. Donc l'horloge active sur le front descendant. Donc à l'aide de bascule JK. Donc غادي نخدموا ان شاء الله باذن الله بلا باسكول JK. ممكن نخدموا بالباسكول دي ولا بالار اس. Donc c'est la même chose. Donc on va faire un compteur asynchrone modulo 11. L'horloge active sur le front descendant. Donc على بركة الله الكونتور نتاعنا وعندنا l'horloge active sur le front descendant. خاصني نعرف من غادي نجيب لا سورتي نتاعي. دونك لا سورتي نتاعي عندي كونتور غادي يعطيني دي فالور كرواسون. دونك الفليش طالع ليا بليس l'horloge active sur le front descendant. دونك الفليش هابط ليا ابارتيغ من هاد لي دو فليش كنعرفوا بانهم معاكسين. دونك لا سورتي نتاعي غادي ناخذها من كي. دونك لا سورسي تاعي ناخذها من الكي. دونك الا كان عندي كونتور و لوغلوج اكتيف سور لو فرون ديسوندون غادي ناخذ لا سورسي تاعي من الكي. غادي ندوزو ان شاء الله باذن الله لا طابل دو فيريتي بالنسبه لا باسكول جيكا ان بتي تابيل. دونك جيكا عندنا ديجا عارفينو وخدمناه. عندنا ليطا اللي عندنا بها كما كنقولوا الغرض هي هاد ليطا هادي، هاد لا كومبينيزون هادي ديال ان. دونك ان جي ايتيغال ا والكي ايتيغال ا كنقولوا باسكيلمون دو ليطا بريسيدون. دونك كياخذ لي ليطا فيتور ايتيغال هي الكي بار. دونك هي البار ديال من ديال ليطا بريسيدون. باغ اكزومبل كان عندي الزيرو، البار نتاع الزيرو هو الان. دونك غادي يخرج ليا في ليطا فيتور ايتيغال ا. دونك ديما كنخدموا بالباسكيلمون ديتا بريسيدون، ولكن ضروري خاص يكون عندي لاكتيفاسيون ديال سينيال دورلوج سيغ لو فرون ديسوندون. عندنا غادي ندوزو نشوفوا لو نومبر دو باسكيل. شحال غادي ناخذ من نومبر دو باسكيل بالنسبه الكونتور اسينكرون موديلو 11. دونك عندي كونتور اسينكرون موديلو 11 permet de compter jusqu'à des valeurs différentes de 0 à 11 moins 1 اللي هي 10. compteur غادي compter ليا 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. لو نومبر 10 هو لو بلي غران. دونك 10 كنحاول انكادريه ما بين جوج ديال لي فالور غادي يكونوا بهاد لي كريتير هادو ديال 2 على بويسونس و 2 على بويسونس. 10 محصوره ما بين 8 و 16. دونك 2 على بويسونس 3 و 2 على بويسونس 4. كنمشي لا غران بويسونس اللي هي 4. دونك هي لو نومبر دو باسكيل. دونك on a besoin de 4 bascules. on a besoin de 4 bascules. دونك لي 4 باسكيل تاعنا هما هادو. غادي نشوفوا لو بيت لو بلي فيبل و لو بيت لو بلي فور. لو بيت لو بلي فيبل هو لو بروميي اللي كتعطى له سينيال دورلوج، و لو بيت لو بوا فور هو لا باسكول ديرني. تري بيان. دونك غادي نشوفوا بتيت رابيل على لي بريسيت و الريسيت. واحد لي دو بورد كنا ديجا هضرنا عليهم بان الريسيت والبريسيت. دونك البريسيت الا عطيتها الان غادي تكتب لي الان في لا سورتي كي، وفي حالتي الا عطيت الان للريسيت غادي تكتب لي الزيرو فاش في الكي. دونك بريسيت كنسميها ميز ا زيرو، ميز ا 1 والريسيت ميز ا زيرو. دونك ضروري خاصني اكتيفوهم باش بالان. دونك خاصني الا كان عطيتهم الان البريسيت غادي يكتب لي الان في لا سورتي كي. في حالتي الا عطيت الان الريسيت غادي يعطي لي الزيرو فاش في لا سورتي كي. Donc, هذا باش يترابيل بالنسبة لي دو بورن ديال بريسيت و روسيت. Donc, sont utilisés uniquement pour l'initialisation ou le test دي bascule. La table de vérité ديال l'exemple نتاعنا. Donc, عندنا 4 bascules. Donc, غادي يعطيوني 4 sorties كي 3 كي 2 كي 1 كي 0. غادي يكونتو ليا من 0 jusqu'à 10. اون فوا غادي يبان ليا ال 11 غادي ترسيتا تو لي باسكول. دونك remise à 0. فهاد ليطا هادي كتسمى remise à 0. Donc il suffit de remettre le compteur à 0 lorsqu'il est arrivé le nombre 11 au décimal ou bien 1 0 1 1 بالنسبة système binaire. Donc on veut que le compteur passe à 0, l'entrée R recette soit à 1. Donc خاصني ندوز ليا 1 باش تعطيني 0 tous les bascules. Donc عندي 1 1 système décimal est égal à 1 0 1 1 بالنسبة système binaire.
Donc pour cela, on peut écrire l'expression logique. Donc R est égal à 1, 0, 1, 1. Donc هاد la fonction غادي تعطي لي دونك الان الاول هو لو بلي فور اللي هو كي 3 في هذا الاوردر هذا. دونك الزيرو هو الكي 2 بار حيت عندنا فيه زيرو، وهذا الان ديال كي 1 وهذا الان هذا ديال كي 0. دونك في هذا الترتيب هذا كيتكتب ليا ليطا دو ريميز ا 0. دونك خصني نعرفها. دونك عندي فيها هي 1 0 1 1. دونك خاصني ضروري نحسب داكشي علاش قلنا شنو هو لو بيت لو بلي فور لو بيت لو بلي فابل. دونك لو بلي فور هو الكي 3 هو هذا، ولو بلي فابل هو هذا ديال كي 0. تري بيان. دونك on peut simplifier cette relation logique en ne tenant compte que des sorties à 1. دونك ممكن ناخذوا غير اللي عندنا فيهم الان. دونك اللي عندنا فيهم الان هو الكي 3 والكي 1 والكي 0. دونك كي 3 والكي 1 كي 0 soit à 1. Donc on peut donc utiliser Q3 fois Q1 fois Q0. Donc هذه هي la combinaison de remise à 0. بالنسبة attention عندنا واحد كما كنقولوا واحد لانفيرسور في لونطري سوا في البريسيت ولا في الروسيت. دونك هذاك لانفيرسور دونك غادي انفيرسي ليا كما كنقولوا ليطا اللي عطيناه. دونك في حاله اللي عطيناه الان غادي انفيرسيها وغادي يعطينا الزيرو وما غاديش ياكتيفي ليا هذيك الروسيت. دونك في هذه الحاله هذه تنقولوا الروسيت اكتيف سور زيرو. دونك خاصني نعطيه هنا الزيرو، وانا ديجا عندي بان الكي 3 والكي 1 والكي 0 سون دي برودوي. دونك هذا هو ليطا دو ريميز على زيرو. دونك خاصني ندير ليها البار حيت هما غادي يعطيوني الان، وفاش غادي ندير بها البار غادي تعطيني الزيرو. الزيرو فاش غادي نعطيه لهاد لانفيرسور يولي لي 1 وغادي تاكتيفا ليا الروسيت. ممكن نخدم بهاد لي كريتير هادي، وبيان التيوريم دو مورغان كتقول لي هي كي 3 بار بلس كي 1 بار بلس كي 0 بار. دونك غيكون عندي دو شيما. الشيما الاولى غادي نخدم بهاد البورت لوجيك اند اي ناند، ولا نخدم بالبورت لوجيك او. بالبورت لوجيك او ناخذ لي كي 1 بار والكي 0 بار والكي 3 بار. تري بيان. دونك غادي ندوزو ان شاء الله باذن الله باش نشوفوا لا سيميلاسيون تاعنا في لوجيسيال بروتوز. دونك ندوزو نشوفوا التيبين تاعنا في لوجيسيال بروتوز. دونك غادي نخدموا ان شاء الله باذن الله كونتور اسانكرون موديلو 11. دونك على بركه الله اول حاجه اللي شفنا دونك هو لو نومبر دو باسكيل. دونك عندنا لو باسكيل نيميرو 0 1 et 2 et 3. دونك عندنا 4 باسكيل. دونك اول حاجه اللي غادي نهضروا عليها على لي باسكيل هما لي زونطري نتاعنا. دونك لي زونطري جي و كا ديال شاك باسكيل غادي نديرو ليهم لاش في سي سي. دونك على بركه الله دونك لا باسكيل نيميرو 1 غادي نديرو ليه لاش في سي سي. لي زونطري ديال لا باسكيل نيميرو 2 حتى هما كذلك غادي نديرو ليهم لاش في سي سي. دونك فاش كنوري ليهم الفي سي سي راه بحال كنعطيوهم 1 1. دونك لا تروازيام باسكيل حتى هو غادي نعطيوهم الفي سي سي اللي هما لوجيك كما كنقولوا نومبر لوجيك 1. بالنسبه للكاتريام حتى هو كذلك غادي نعطيوهم لي زونطري نتاعو غادي نعطيوهم الان 1 او بيان في سي سي او بيان 5 فولت. دونك كما كنشوفوا عطينا لي زونطري ديال شاك باسكول لاياش الفي سي سي او بيان ليطا لوجيك 1. تري بيان. دونك غادي ندوزو ان شاء الله باذن الله نشوفوا لورلوج. دونك لورلوج اكتيف سي لو فرون ديسوندون. كما كنشوفوا شاك باسكيل عنده الفرون ديسوندون. دونك كنشوفوا واحد فليش معاه واحد لو سيركل دونك انفيرسور. دونك كنقولوا بان عندي الفرون ديسوندون. دونك هي هذه لورلوج. دونك l'horloge appliquée seulement à la bascule numéro 1. Donc alimenter la bascule numéro 1 غادي نعطيوها l'horloge. Mais la source ديال première bascule هي اللي كتولي ليا horloge ديالاش ديال deuxième bascule. La source ديال deuxième bascule هي اللي كتولي ليا horloge ديالاش ديال troisième bascule. La source ديال troisième bascule هي اللي كتولي ليا horloge ديالاش ديال quatrième bascule. تري بيان. دونك من بعد ما شفنا لي زونطري نتاعنا روليناهم الفي سي سي، رولينا لي زورلوج نتاعنا اورلوج هي اللي تعطات لنا لا بريمير باسكيل، لا سوسي ديال بريمير باسكيل كتعطى للدوزيام باسكيل اي انسي دو سويت. ابخي غادي ندوزو لي دو بورن ديالاش ديال بريسيت والروسيت. دونك في هاد التمرين هذا ان شاء الله غادي نحتاجو الروسيت. دونك البريسيت ما نحتاجوهاش. دونك شنو غادي نديرو ليها؟ غادي نعطيوها الان. دونك فاش كنعطيها انا الان دونك فاش كنعطيها على الان دونك عندي فيها انفيرسور دونك كتكتب ليا 0. دونك في حالة الى عطيتها الفي سي سي دونك في حالة الى عطيناها
في حالة اللي عطينا الفي سي سي دونك هي الان مع لانفيرسور ايتيغال زيرو. دونك الزيرو غادي تكتب ليا في البريسيت، دونك ما غاديش تاكتيفا ليا البريسيت. دونك في شاك باسكول دونك فاش عطيت الفي سي سي بحال اللي عطيت الزيرو لاش البريسيت. تري بيان. دونك بقى ليا الروسيت. دونك الروسيت غادي نحاولوا نروليو لي روسيت ديال لي باسكول كاملين. فاش غادي تجي ليطا اللي غادي ندير روميز ا زيرو غادي تروزيتاو على فوا. تري بيان. دونك اول حاجه اللي غادي نشوفو عندنا في ليطا اللي غادي روميز ا زيرو اللي هي لو نومبر 11. دونك اون فوا واحد لو مومون اللي صغيره اللي كيبان ليا لو نومبر 11 دونك تو لي باسكول روميز ا زيرو. دونك شنو هي ليطا ديال لو نومبر 11 هي 1 0 1 1. دونك الزيرو كنا ديجا هضرنا عليه ممكن نإليمينيوه. دونك غادي نهضروا على الان ديال من ديال لا باسكول 4 والكي 1 والكي 0. دونك غادي نديروهم برودوي ديالاش ديال الكي 3 والكي 1 والكي 0. دونك غادي نبداو بالكي 3. دونك الكي 3 هو لا ديرنيير باسكول. بالنسبه للكي 2 اللي هو هذا دونك ما غاديش نروليوه، دونك عندنا ديجا فيه ليطا 0. بالنسبه لو نومبر 11 بالنسبه لكي 1 دونك غادي نعطيوه غادي نروليوه حتى هو البرودوي ديالو. وبالنسبه لكي 0 حتى هي غادي نخرجوا لها البرودوي ديالها. دونك شنو درنا في هذا لوبورت لوجيك اللي كان عندي فيه ناند؟ دونك شنو درت؟ عندي الكي 0 والكي 1 والكي 3 درت لهم البرودوي وعندي واحد لانفيرسور. دونك هاد لانفيرسور هذا هو اللي غادي باش علاش درنا انفيرسور حيت عندنا لاكتيفاسيون ديال الروسيت فاش في الزيرو. دونك هاد البرودوي هذا انفيرسيناه باش يعطينا الزيرو. دونك فاش غادي يعطيني الزيرو هو فاش كيتاكتيفا ليا الروسيت. كنا ديجا هضرنا على البريسيت والروسيت. دونك عندي واحد لانفيرسور في الدخله ديال شاك بورن ديال الروسيت ديال لي باسكول نتاعي دونك كيتاكتيفاو في الزيرو. دونك انا خصني نعطي الزيرو. دونك خصني البرودوي ونانفيرسيه ديال من ديال لي 3 سورتي كي 3 كي 1 والكي 0. و ابري لا سورتي ديالهم غادي تعطى لاياش البريسيت. دونك انا عندي كونتور وعندي الفرون ديسوندون. دونك ممكن ناخذ لي سورتي نتاعي مناش من الكي ديريكتومون. دونك عندي هذا دونك هاد لو بيت هذا هو البلي فور. دونك غادي نعطيه الكي 3. دونك هي هادي الكي 3. عندي الكي 2 دونك هو لو سويفون. دونك ممكن نطلعوا لو سويفون. تري بيان. دونك هو هذا الكي 2. الكي 1 دونك ديريكتومون هو قريب ليا وبقى ليا الكي 0. تري بيان. دونك غادي ندوزو لاسيميلاسيون تاعنا. دونك عندنا كونتور اسانكرون موديلو 11 روسيت فاش في النومبر 11. دونك على بركة الله. دونك عندي الزيرو عندي الان عندي 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. دونك روميز ا زيرو. غير في واحد المومون ما كتبانش ليا. دونك غير اون فوا كيوصل ل 10 دونك لو نومبر سويفون خصو يكون عندي هو الزيرو. دونك هذاك لو نومبر 11 ما كيبانش ليا. دونك واحد في لوطون بغيف دونك بحال غير في واحد ليطا اللي ما كتبانش لينا باش يبان لينا لو نومبر 11 كلشي كيتريسيتا. دونك كما كنشوف عندي 5 6 7 8 9 10 et 0. دونك درنا كونتور اسانكرون موديلو 11. دونك ضروري هذيك ليطا ديال الروسيت خاصنا نيتيليوها مزيان ونعرفوا الروسيت فين كتاكتيفا واش في الزيرو ولا في الان. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم ونتلاقاو فيديو قادم باذن الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.